السؤال الثاني، رجل يقول: زوجتي تربي كلبا في المنزل، وربما يدخل هذا الكلب إلى المطبخ ويولغ في أواني الطهي، فما الحل وما تنصحنا؟ فأقول وبالله التوفيق: موضوع ولوغ الكلب في الإناء وموضوع أصلا تربية الكلاب، قبل أن أتحدث عن هذا الموضوع علي أن أفرق بين شيئين. الشيء الأول الرفق بالحيوان. من قال بأن المسلمين لا يرفقون بالحيوان؟ والله النبي صلى الله عليه وسلم بعث رحمة للعالمين، لم يبعث رحمة للمسلم فحسب، بل للمسلم والكافر. لم يبعث رحمة للإنس فحسب، بل للإنس والجن والحيوان. كيف ذلك؟ أقول لك: ألم يخبر نبينا صلى الله عليه وسلم أن امرأة دخلت النار، لا تتخيل، في هرة، في قطة؟ نحن المسلمون والله أول من أنشأنا جمعية الرفق بالحيوان. دخلت النار في هرة، لماذا يا رسول الله؟ لماذا دخلت النار في هرة؟ حبستها فلم تطعمها ولم تدعها تأكل من خشاش الأرض. وأخبر أيضا صلى الله عليه وسلم أن امرأة بغية من بغايا بني إسرائيل، يعني امرأة زانية، يعني ترتكب أكبر الكبائر عياذا بالله عز وجل، ومع ذلك غفر الله عز وجل لها. بماذا؟ تتخيل؟ بماذا؟ عمل كبير ولا عمل صغير؟ لأنها سقت كلبا. فنحن ندعو دائما وأبدا، أو الإسلام دائما وأبدا يدعو للرفق بالحيوان، لكن ما نتحدث عنه هو لعاب الكلب. لعاب الكلب ناجس أم طهر؟ لعاب الكلب الجمهور على نجاسته، طبعا خلافا لبعض الأقوال للسادة المالكية، ولكن الجمهور على نجاسته، نجاسة لعاب الكلب والخنزير. جميع الحيوانات أصارها، أصار بالسين، يعني ما تبقى منها في الإناء بعد الشرب، يعني بعد ما يشرب يتبقى في الإناء بعض المياه، هذه المياه طاهرة، جميع الآثار. القطة قال عنها النبي صلى الله عليه وسلم: من الطوافين عليكم والطوافات. أيضا البغال والحمير والسباع، البغال والحمير والسباع كان يركبها النبي صلى الله عليه وسلم، إذن هي أيضا طاهرة. كذلك أيضا المرأة حتى لو كانت حائض. السيدة عائشة قالت: كنت أشرب من الإناء وأنا حائض وأناوله النبي صلى الله عليه وسلم فيضع فيه على موضع فيه، يعني على فمي، موضع فمي. إذن هي طاهرة. حتى المشرك طاهر. النبي صلى الله عليه وسلم ربط ثمامة ابن أسال في إحدى سواري المسجد النبوي، ومع ذلك إذن صوره طاهر، عدا الكلب والخنزير. وما الدليل على ذلك؟ هذا دينيا، طبيا بقى، لأن موضوع الحلقة تتكلم عن الطب وعن الدين. طبيا نجس، والدليل على ذلك حديث النبي صلى الله عليه وسلم الذي رواه الإمام البخاري أيضا: إذا ولغ الكلب في إناء أحدكم فليغسله 7. شوف الشريعة وشوف هدي النبي صلى الله عليه وسلم: فليغسله 7 إحداهن بالتراب. يعني لازم يغسل الإناء يا شيخ بالتراب؟ ألا يكفيه الصابون، الأسنان، غيرها من المنظفات؟ لا يكفيه. ليس كلامي وإنما كلام النبي، وأيضا ما أكده الطب في العصر الحديث. الأطباء أجمعوا والعلماء أجمعوا على أن جرثومة الكلب فيه جرثومة في لعابه، هي دي اللي بتنقل المرض والعدوى والضرر وغير ذلك. هذه الجرثومة لا تموت، تخيل، لا تموت إلا بالتراب. مهما يغسل الإنسان الإناء، هذه الجرثومة لا تموت أبدا إلا بالتراب. ولذلك كان حديث النبي صلى الله عليه وسلم أن يغسله بالتراب وإلا فلا. ولغ أو تربية الكلاب لها أضرار جسيمة على البيوت وعلى المجتمع وعلى غيره، يعني موضوع يطول ذكره. يكفيه أن الملائكة لا تدخل بيتك أيها المربي للكلب،
لا تدخل الملائكة بيتا فيه كلب ولا صورة، ومعنى ذلك أن هذا البيت محروم من استغفار الملائكة. يعني بيتك محروم ان الملائكة تستغفر لك، بيتك محروم ان ملائكة الرحمة تزورك، لانهم ممنوعون من الدخول في بيتك يا من تربي الكلب. كذلك ايضا ينقص من اجرك كل يوم قيراط من الجنة، وفي رواية اخرى قيراطان، بمعنى لو انت من اهل الجنة بمشيئة الرحمن سبحانه وتعالى ولك في الجنة املاك 100 قيراط مثلا، 100 قيراط، لو انت ربيت الكلب 99 يوم اذا انت لا تملك في الجنة الا قيراط واحد. لماذا؟ 99 راحوا فين؟ 99 نقصهم ربنا تبارك وتعالى من رصيدك في الجنة بسبب تربيتك لهذا الكلب. تربية الكلاب يا أختي، هذا الرجل الذي يسأل عن زوجته تربية الكلاب، بطون المسلمين أولى. تنفقي على الكلاب وعلى أكل الكلاب وعلى طعامهم وشرابهم وتربيتهم وتنظيفهم إلى غير ذلك وإضاعة وقتك، فبطون المسلمين الذين لا يجدون قوت يومهم أولى.